خالد شخير. زين. خالد شخير مستمر، اصبح عندي مستمر وواضح في تواجده والتنافس، ويعني الشكل ماله هو ويا ماجد مساعد يعني بشكل ماجد مساعد يعني متنافسين مهما كان بنفس النسبة 2.5 في هذا الاستطلاع 2.5. عبد الهادي العجبي ما شاء الله يعني أنا استمتع لما أسمع كلامه أنا شخصيا حتى في الجلسات استمتع فيه. ندوته كانت مميزة، طريقته وهو ندوته طرح مادة يعني. على فكرة احنا تكلمنا فيها بالحلقة في حلقة سابقة اعتقد في الدائرة الثالثة من شنو بلا صح جبنا طاري دز لي مسج يعني كلام بيني وبينه في الموضوع يعني. لا ندوة مميزة. انا والله جاية من باب انه يعني انا تأثرت في المادة اللي قاعد اتكلم فيها. خالد شخير اعتقد انه في الرقة. خلينا نشوف. فخالد على سبيل المثال بالرقة قوي، هذا يعطينا دلالة استطلاع صح يعني فيه حيل بعد موجود بالفعل موجود صح ماكو يعني منطقة السكن للمرشح صح والثقل الرئيسي لديوانه تلقاها في أماكنها. ممتاز.